مساء الخير أو صباح الخير. أنا عيد ميلادي النهاردة، وبركة كبيرة إن هو جه في أسبوع الآلام. كل سنة وانتوا طيبين. حبيت أحتفل بيه بشكل مختلف ويكون مفيد، وطبعا علشان سعدية في نفس عيد ميلادي حبيت سعدية تتكلم النهاردة وتعايد معاكم وتقول لكم على النصايح بتاعتها. ما أنا وهي واحد. شكرا لكل حد بيسمع الفيديو، وأتمنى نسمع الفيديو للآخر ونشوف ايه النصايح اللي قالتها سعدية وايه اللي هنستفاده من الفيديو. قبل ما تقولوا لي كل سنة وانا طيبة، اسمعوا الفيديو. يلا بينا نحتفل مع سعدية بعيد ميلادها. يلا بينا. الله عليك يا بنت سعدية. أما كوباية شاي عدل الدماغ صح. تسلم ايدك. بالهنا والشفا يا ابو العيال. قول لي يا ابو العيال، النهاردة 1/5، ما يفكركش بحاجة كديه ولا كديه؟ طبعا. احنا في اسبوع الآلام. فاكر طبعا اسبوع الآلام. افتكر ايه يعني النهاردة في اسبوع الآلام. ما انا عارفة يا ابو العيال ان احنا في اسبوع الالام، بس انا مقصدش على اسبوع الالام. 1/5 مش بعادة يجي في اسبوع الالام يا ابو العيال، بس اهو جه وخدنا البركة. فكر يا اخويا شوية، مش شايف متمنظرة ولابسة حتة الزفرة؟ فكر يا اخويا، 1/5 كان هيفكرك بيه. 1/5 واد يا مسعود، 1/5 واد يا مسعود. تكونش الحرب العالمية سعدية؟ لا، الحرب العالمية كانت 2/5. ايوه، افتكرت. تكونش الزلزال اللي ضرب مصر اليومين اللي فاتوا؟ مم. هو زلزال، ولا تكونش قصدك على حرب اكتوبر؟ هو ده 1/5، مش فاكر انا. مش ماله يعني 1/5؟ صدعتيني، مش عارف اشرب الشاي. واه، هو ده كل اللي انت فاكره؟ يا حروب، يا زلازل، يا بلاوي سودا. عيد ميلادي يا ابو العيال، النهارده عيد ميلادي. مش تقول لي كل سنه وانت طيبه يا مرتي يا حبيبتي، وتدخل عليا بهديه حلوه ولا حتى وردايه اقطفها من الزراعه على جنبينا وقول لي خد يا مرتي كل سنه وانت طيبه؟ احس انك فاكرني. يا عيني عليا وعلى بختي. واه واه، شوف الولاية المقبولة. عيد ميلاد ايه يا ولاية خرفانة انت قربت تموتي. عيد ميلاد ايه اللي هنفتكره؟ انا فاكر اكلت ايه عشية. عيد ميلاد جاي. احنا كبرنا على الحاجات دي. من امتى احنا نحتفل بعيد الميلاد وعيد مش عارفين؟ اعقلي، اعقلي يا ولية. منك عملت لك كوبايه شاي يبقى خلاص هتصدعيني، بلا عيد ميلاد بلا عيد مش عارف ايه. مش عارفه الوليه نسيتها، كل ما تكبر كل ما تتخبر ولا إيه؟ عيد ميلاد قال. واه، يعني قال لما يجي بعد عن اسبوع الالام هتجيب له هدايا، وبعدين يعني افرض عندي 43 سنة ولا 44 ولا حتى 50 و60، خلاص راح اموت يعني؟ مش تجيب لي هدية وتقول لي كل سنة وانت طيبة؟ وبعدين من امتى ست هتكبر؟ من امتى ست هتكبر على الكلمة الحلوة وعلى الهدية وعلى المعاملة الطيبة؟ مش بس حظ الحلو. يلا، مش عايزين منك حاجة، كفاية بس تنقطنا بسكاتك. هتقولي ايه يا وليه يا خرفانه انت، وقاعده ترطني وترغي مع نفسك وتهبدي تقولي ايه؟ اكسر العصايه دي على نافوخك لما ليلتك النهارده. دي مش كوبايه شاي، دي هديه. قعدت انا اقول ايه؟ انا متكلمتش وانت مش لاقي خناق وخلاص هتضربني كمان عشان اقول لك وافكرك بعيد ميلادك بتضربني؟ يا دي الحظ المنيل. خلاص، ما بلاك عيد ميلاد بلا عيد بتاع، سكت. لا يكون في عوني. اقول لك ايه يا بنت سعديه؟ بما انك عامله نفسك فيلسوفة عصرك وهتدي نصايح للناس وللستات والناس هتسمعك، سيبك من كنت هفتح دماغك دلوقتي بالعصاية الحلوة دي بسبب رغيك. قولي لي، يعني نتصلى بنفسنا كده، نتصلى مع بعضينا عشان نشرب كوباية الشاي دي على رواقات. ايه
اللي هتحبه الست في الراجل وايه اللي هتكرهه، وايه اللي هيحبه الراجل في الست وايه اللي ايه حيلك حيل، فين الوقت اللي هنحكي فيه ده كله؟ هي بس اللي هقولها لك، المرة تحبيه وتكرهيه في جوزها، لكن هقول لك تحبيه وتكرهيه والراجل يحبيه في مرته ويكرهيه، ما هنخلص سعاد والناس هتمل مننا وتزهق مننا. ما انت فاكر ايه؟ الناس هتشوفنا وتسمعنا، الجيران والحبايب. انا بس عشان قاعدين انا وانت قبل ما تشرب كوباية الشاي هقول لك المرة تحبيه وتكرهيه. بس هبدأ يا اخوي ويا ابو العيال بالحاجات العفشة اللي هتكرهها المرة في جوزها. ليه عاد؟ عشان نخلي بالنا وكل الناس تسمع وما يعملوش الحاجات دي واصل، وبعدين في الأواخر يستنوا ويسمعوا ايه الحاجات اللي هتحبها في الراجل. بص يا ابو العيال، الست ما تحبش الراجل اللي ما يفتكرش عيد ميلادها. ايوه يا ابو العيال، وطبعا ما قصدش حضرتك، لا دي حقيقة في الست. ما تحبش اللي ينسى عيد ميلادها، ما تحبش اللي ينسى عيد الأم وعيد جوازها وكل مناسبة حلوة. الست تحب اللي يفتكرها حتى لو بوردة، ويقدرها ويحسسها قد ايه انها مهمة وغالية وجاية على طول على باله وعلى قلبه. الست ما تحبش ابو لسان طويل، لا مؤاخذة يعني يا ابو العيال، اللي هيشتمها ويهينها. وما تحبش ابو ايد طويلة اللي هيضربها زي ما حضرتك كنت هتعمل كده. انا ما اتكلمش عليه، انا اتكلم على الست عموما. وها مش هبص لك، هبص للناس عشان تفكر ان كل ما ابص لك واقول لك تفكر ان عليك. الست كمان ما تحبش الراجل الشكاك ولا البخيل. الست كمان ما تحبش الراجل اللي ما يهتمش بيها ولا اللي بيهتم بتفاصيل حياتها وتفاصيل يومها. الست كمان ما تحبش انها لما تزعل جوزها يسيبها، لا لازم جوزها يهتم بيها ويشوفها مالها. ما تحبش الراجل كتير الكلام وقليل الفعل. تحب الراجل كلمته قليلة بس راجل في فعله. ما تحبش الراجل البخيل في مشاعره وفي فلوسه. ما تحبش الراجل اللي يذم في أهلها ويكرهها تروح عند أهلها ويمنعها من أهلها. ما تحبش الراجل اللي ملوش شخصية وملوش شخصية قدامها كمان، لا تحب الراجل اللي يقدر إنه يحسسها بالأمان. ما تحبش الراجل اللي ما يشكرش ولا يقول لها كلمة تبل ريقها ولا تطيب خاطرها. في حاجات كتير قوي ممكن الواحدة ما تحبهاش في الراجل. الراجل اللي بيمشي ورا كلام الناس، حد يقول له كلمة يصدقها ويجي في الآخر يحط على دماغها، لا. وإيه اللي تحبه في الراجل؟ تحب حنيته، اهتمامه، غيرته الناعمة، ثقته فيها، اهتمامه بيها وتقديره. تحب كلمة شكرا، تحب الوردة في عيد ميلادها ولا في عيد الجواز ولا في عيد الأم وطبطبة حلوة. تحب الراجل الكريم، مش بس كريم فلوس، كريم مشاعر، كريم كلمة حلوة. تحب الراجل اللي يقدرها ويقدر أهلها. تحب الراجل اللي يبقى راجل ليها مش راجل عليها وتخاف منه. هي تحترمه وهو يبقى حنين عليها ويحبها ويسعدها، وزي ما قال في الوصية وقالوا له في الكنيسة اسرع لما يسر قلبها وانت مسؤول عنها بعد والديها. تحب الراجل اللي عاملها زي طفلة وكأنها عيلة من بناته. تحب الراجل اللي شايفها ملكة، ما يجيش يقول لها انت تخنتي ولا انت خسيتي ولا انت كبرتي زي ما انت لسه قايل لي. تحب الراجل اللي يتحملها ويحتويها ويشوفها هي وبس، مفيش قبليها ولا بعديها. وعايزة أقول لكل ست
رسالتي ليها النهاردة في عيد ميلادي: لو انت تخينة حب نفسك، رفيعة حب نفسك، جميلة حب نفسك، شكلك عفش او انت شايفاني شكلك عفش والناس شايفاكي شكلك عفش، خليكي واثقة في نفسك وحب نفسك. طويلة حب نفسك، قصيرة حب نفسك. من الآخر ميز نفسك بنفسك، ما تستنيش الراجل اللي يقدرك ولا اللي يديكي قيمتك ولا عيل حتى من العيال. اسعى انك تبقي حاجة مميزة في عين نفسك وفي عين الناس. جمال روحك مش بشكلك وبسنك، لا، جمالك من جواكي وسعادتك انت اللي تخلقيها. بلاش تحسبي سنين عمرك لما تعدي وتشوفيهم كام وبقي كام وكبرتي ولا لا وتجاعيد وشك بانت ولا لا. لا، شوفي كام يوم عتعيشيه حلو وكرريه. شوفي كام نجاح انت عملتيه، سيبك من الراجل ونكده. حبي نفسك وعيشي أحلى أيام عمرك واسعد نفسك بنفسك، ما تستنيش حد عشان يديك السعادة. ولا انت ايه قولك يا ابو العيال؟ ايه رأيك في كلامي؟ زين ولا عفش؟ واه، ده نام كمان وشخر. يا عيني عليك يا سعدية. وضاع عيد الميلاد، تقعدوا بالعافية. سلام.